السلام ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله، مرحبا بكم. Ça va bien، بخير وانتم؟ مرحبا بك في تونس. يعزك. تعرف عليك chef؟ Oui bien sûr، تواتي كريم من الجزائر، ولاية تلمسان. مرحبا بك. تحياتنا لناس تلمسان، تحياتنا خوتنا لتونس. التحية توصل. شنو الطبق هذا ومش متكون؟ هذه مرق بالعسل في الجزائر، وبالضبط في تلمسان نقولوا مرقة بالعسل. مرقه بالعسل. مرقة بالعسل. هذا من التراث الجزائري. هذا تراث جزائري تلمساني. تلمساني. Exact تلمسان. مش متكون، فما الكيوي، فما من اللحم من الداخل ملفوف بالزبيب، زبيب يكون مرقد في العسل من قبل. زبيب شايح ولا زبيب frais؟ Frais، لا ماشي frais، raisin sec، زبيب يا fruits séchés. Séché شايح هذاك نقولوا séché. Séché. و المكسرات. مكسرات للتزيين، وضمنا معاها les fruits séchés مثل الكيوي، وعندنا هنايا مشماش والبرقوق. ما شاء الله. في تلمسان نقولوا برقوق، وكاين اللي يقولوا برقوق دجاج من الفوق. هذه في بالي ماكلة الناس اللي لاباس عليها شوية الغنية. هذه ماكلة الفقراء هذه. الكل، هذه exact بالضبط. يكون par exemple عندك عرس، حنا عندنا العرس كي يجيو يجيبوا العروسة يخطبوها ولا كيما نقولوا فتحوا عليها، يحطوا لهم هذا الطبق. طبق للضيوف ولا لا؟ للضيوف، ليسكريم الضيف. كيما انتم راكم عندنا ضياف تقدروا تاكلوه. ان شاء الله نجيو بحذاكم ونذوقوا. هذا عود؟ هذا عود قرفه للتزيين، لكن طيب كي يكون يطيب يكون فيه العود قرفه يعطي goût مزيان برشا. يعطيه goût ونجمة الارض. ما شاء الله. نجمة الارض في كل الاطباق الجزائرية كاين نجمة الارض. سيدي ربي يبارك لك. يبارك فيكم ومرحبا بكم في الجزائر، بارك الله فيك، تلاقوا في ساعة خير. Merci beaucoup.